من جديد ضحى العريبي خرجت عن السيطرة، وينتشر لها مقطع كلش صادم وفضيحتها من جديد، وهي تطلب من كانيتا انه هو يبوسها على البث المباشر وتدلع عليه بطريقة كلش صادمة، خلى المتابعين يقولون انه ويا حق كانيتا لما قال عليها عاهرة. بالاضافة صاروا ينتقدون اللي هو اخوها المشهور اسمه بلال، انه شلون يسمح لاخته تطلع بهذا الشكل وتحكي ويا الولد وتسيء للحجاب بالشكل اللي قاعدة تسويه. عموما راح احط لكم المقطع شوفوه واكتبوا لنا رايكم. دودو دودو. One moment please, one moment. Small boy, one moment. دودو kiss me دودو. One moment, small boy. دودو شو اسمه الغنية اللي يبدا يرقص عليها كانيتا؟ Guys guys، شو اسمه الغنية؟